استكمالا للقاءات الرمضانية للنزلاء وذويهم على موائد الإفطار في مراكز الإصلاح والتأهيل، نظمت مديرية الأمن العام حفل إفطار جمع عددا من النزلاء مع ذويهم في مختلف مراكز الإصلاح والتأهيل. واصلت مديرية الأمن العام سلسلة إفطاراتها الرمضانية من خلال مراكز الإصلاح والتأهيل، والتي جمعت عددا من النزلاء مع ذويهم في مختلف المراكز التابعة لها، بهدف تمكين النزلاء من معايشة الأجواء الرمضانية ضمن إطارها الأسري. استكمالا لهذه اللقاءات الرمضانية، حضر ذوي النزلاء واجتمع مع النزلاء الموجودين من عائلاتهم في هذا المكان، وتم عمل إفطار لهم. هذا التواصل المستمر بتوجيهات عطوفة اللواء الركن حسين الحواتمي مدير الأمن العام وسياسة إدارة مراكز الإصلاح والتأهيل لاستمرار تواصل النزلاء بكافة وسائل الاتصال، إن كان هاتفيا، إن كان بزيارات خاصة، إن كانت زيارات عادية، أو من خلال زيارات الأعياد، أو من خلال هذه المأدومة الإفطار. وتأتي هذه المبادرة ضمن استراتيجية مديرية الأمن العام باتباع سياسة إصلاحية وتأهيلية حديثة بمراكز الإصلاح والتأهيل، وتماشيا مع العلوم الإصلاحية الحديثة للحفاظ على النسيج الأسري والاجتماعي لذوي النزلاء، ليكونوا عناصرا فاعلة في المجتمع بعد الإفراج عنهم. إحدى الخطوات الإيجابية والهامة حتى نحقق أحد أهدافنا الاستراتيجية في إدارة مراكز الإصلاح والتأهيل، وهي الاندماج المجتمعي بالنسبة للأخوة النزلاء مع ذويهم، سيما وأنه إحنا نعيش في الأجواء الرمضانية اللي يملأها اللقاءات الحميمية والأسرية. وتسعى إدارة مراكز الإصلاح والتأهيل إلى أنسنة العمل الإصلاحي الهادف إلى غرس الآثار الطيبة والإيجابية في النزلاء من خلال استهدافهم بالبرامج الإصلاحية الشاملة والمساهمة في دمجهم بالمجتمع بعد انقضاء فترة محكوميتهم، والتي تتوافق مع المعايير الدولية لحقوق الإنسان.